دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز الي بيان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا سيت نوفيل فيديو. الوغ لا فيديو ديال اليوم كيف ما وعدتكم غادي نبقى ندير لكم اون فيديو بور اولا باك اي اون اوتر بور دوزيام اني باك. لا فيديو ديال اليوم خاصه بالناس ديال ثانيه بكالوريا وخاصه سورتو بلوفر اللي عندهم في البروغرام كونديد او لوبتيميزم. الوغ باش نشرح لكم قبل ما نبدا هاد لافغ غادي ديجا خدمتها ولا هاد لو كونط فيلوزوفيك ديجا خدمته العام الفايت مي ما عطاش واحد الصدى، يعني ما شافش ما كانوش عنده فيه مشاهدات كثيره. علاش؟ حيت العام الفايت كانوا الناس ما مهتمينش الناس ديال ثانيه باك ما مهتمينش بكونديد ولا بالفرنسيه جينيرالمون، حيت صافي تهناو منها في الجهوي. الوغ كو هاد العام تغيرت الامور بيان سور، وشفتوا داكشي القرار اللي تبدل ولا ديك الحوايج اللي خرجوا جداد، انه كلشي غادي يدوز امتحان موحد في القسم اولا في الدوره الاولى وعلى حسب انه غادي يتحسب هذاك لا نوت ديال هذاك الامتحان كوم كوا انها داخله في المراقبه المستمره. سي بور سا كلشي غادي يكون مهم، واي حاجه ما غاديش يعني كل حاجه ما غتفلت عليكم، كلشي اي حاجه بالنسبه لكم اي ماده كتقراوها غتكون مهمه، كو سوا غدوزوها في الوطني او ما غدوزوهاش، حيت كلشي غادي يدوزو فيه امتحان موحد على ما خرج على ما قالوا والله اعلم. المهم سي بور سا قررت انا نعاود نبدا معكم هذا لو بروغرام ولا نعاود معكم لوغ ديال كونديد. والسبب الثاني هو انه كانت الرينغ لايت في الفيديوهات القدامين وبزاف الناس كيدخلوا دوك الفيديوهات وكيلقاو كلمات ما مبينينش ليهم، واخا كنهضر واخا كنقرا ما كيردوش البال. المهم داكشي اللي كنت كنكتبو ما كيبانش لكم هاني عاودت كتبته ونعاود نشرحه لكم بصيغه اخرى باش تكونوا في الخط معايا. الوغ اول حاجه كنبداو بها بيان سور في كونديد او لوبتيميزم هي لا فيش دو ليكتور في اي كونت في اي اوفر كيف ما بتكون كنديروا لها واحد البطاقه تعريفيه باش نعرفوا المعلومات الخاصه بها شنو هي، امتى تكتبات، شكون الكاتب، المعلومات الخاصه بها يعني جينيرالمون. وبيان سور راه هادو كيتعطاو لكم كوم كيستيون في الامتحانات كو سوا الصفيه او الموحده. اول حاجه غنبداو بها هي la fiche de lecture, le titre. D'abord, le titre Candide ou l'optimisme. ردوا البال bien sûr مع الكتابة كيفاش كتكتب Candide ou l'optimisme ماشي l'optimiste. ردوا البال بزاف. l'optimisme التفاؤل. auteur فرانسوا ماري أروي الملقب بفولتير، هو سميتو فرانسوا ماري أروي، هذا هو الاسم ديالو الحقيقي، اسمه النسب. والكنيه ولا باش كناوه بفولتير، معروف بزاف بفولتير. نتوما كتبوا الاسم كامل عاد كتبوا فولتير، كتبوش فولتير بوحديتها. لا دات دو نيسونس بيان سور ديال فرانسوا ماري أروي 1694 1694. دات دو ديسني امتى مات 1778 1778. autres œuvres يعني أعمال أخرى بالنسبة ليه كاين ديكسيونير فيلوزوفيك وكاين لا برانسيس دو بابيلون وكاينين بزاف يونا دوطخ، تقدروا تاخذوا اللي بغيتو. لو جونغ ديال الكونديد او لوبتيميزم سي ان كونت فيلوزوفيك حكايه فلسفيه. هادشي هاد الكونت فيلوزوفيك الا كنتو انتريسي انا نخدم معكم اولا نحط لكم شنو هو التعريف ديال الكونت فيلوزوفيك، شنو الفرق بينه وبين الكونت تراديسيونيل، حتى هاد لا فيديو ديجا خدمتها داك العام، نقولوها ليا ونعاود نحط لكم لا فيديو نعاود نخدمها معكم. دات ديكريتور يعني امتى تكتبات كونديد 1759 1759. date de publication 1759 يعني بقى نفس السنة، تكتبات في 1759 وتبوبليات في 1759، ما تعطلش يعني ما بقاتش شي عام او عامين عاد حتى. لو سيكل بيان سور سي لو 18e siècle. lieu de l'action مكان الأحداث سي لا ويستفالي. ننزل لكم باش تشوفوا. لا ويستفالي واحد المدينه سميتها ويستفالي. لو شاتو دو بارون اللي هو كاين في تندر تانتروخ. لو شاتو دو بارون القصر ديال البارون اللي كاين في واحد المدينه سميتها تندر تانتروخ. هادو هما جوج بلايص اللي كيوقعوا فيهم الاحداث. ندوزو دابا لي بيرسوناج، كتبقاو لينا لي بيرسوناج.
بيان سور لي بيرسوناج هنايا ما غاديش نديطايو فيهم بزاف، ما نعطيوش عليهم بزاف المعلومات، غير كيلكو انفورماسيون حتى اون اوتر فيديو نعطيهم لكم ديطايي. بالنسبه لكانديد، كاين كانديد هو اول بيرسوناج برينسيبال باردون عندنا، سي لو هيرو هو البطل. كونيغوند سي لاموغوز اي لا كوزين دو كانديد، هي الحبيبه وبنت خال كانديد، يعني كتجي في العائله كوزين، سي سا كوزين اي اوسي سي سا son amoureuse. بونغلوس، شكون هو بونغلوس؟ سي لو ميتر دو كانديد، هو الاستاذ ديال كانديد. مارتن سي لو كومبانيون دو كانديد، هو المرافق ديال كانديد. لو بارون سي لونكل دو كانديد اي لو بير دو كونيغوند، هو خال كانديد والاب ديال كونيغوند، يعني عنده relation double. La baronne, la femme du baron. La baronne هي la mère ديال كونيغوند، هي مرات لو بارون. لو فيس دو بارون ما عطيناش حتى شي اسم، ما عطيناش حتى شي صفه، كاين لي هي لو فيس دو بارون. كاكامبو سي لو فالي دو كانديد، هو الخادم ديال كانديد. لا فيي حتى هي ما عطيناش اسم، تيقولوا لا غير لا فيي، لا فيي فام. بوكو كورونت، بوكو كورونت اون سافون، واحد الراجل عارف او العالم. باكيت فام دو شامبر، باكيت واحد السيده كتخدم في شامبر ديال فام دو شامبر ديال القصر ديال لو شاطو. اي جاكلانا بابتيست سي ان كوميرسون هولنديز، جاكلانا بابتيست سي ان كوميرسون هولنديز. هاد لي بيرسوناج كي قلت لكم غادي نعاود نخدمهم معكم اوتر فوا في اون فيديو بيان ديتايي بريسيز. سي بور سا درت لكم انا غير كيلكو انفورماسيون تقدروا تعقلوا عليهم. الوغ هادشي اللي كاين بالنسبه لافيش دو ليكتور ديال كانديد او لوبتيميست او لوبتيميزم باردون. جيسبر لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم ونكون فدتكم ولو بالقليل. خليو لي بيان سور فو سوجيستيون اي فو كومونتير في لي كومونتير، ومرحبا باي سؤال واي طلب. بيان سور تهلاو في راسكم وتابوناو الا كنتم مازالين جداد، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم.